عسلامة عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة يا ربي. جيتكم اليوم بطلة جديدة، بطلة فيها ريحة رمضان. اليوم انا صايمة وقلت علاش لا ما نطيبش شقة الفطر ونشاركها معكم. بديت بالشوربة بتاعي، عملت بصل وثوم ولحم وكرافس وقلت مع بعضهم، بعديك فوحت كركم فلفل اكحل ملح وزدت شوية طماطم وفلفل مرحي وقلت مع بعضهم، بعديك مرقتها وعملت لها الفاح نتاعها وخليتها على جنب. وخذيت كاسرونه اخرى حطيت فيها زاد الثوم مرحي وبصل ولحم وفلفل اكحل وملح وكركم، وخليت واللحم زاد، يعني اللحم ديالي باش نعمل بيهم روز ب sauce blanche. راهو بنين بنين يهبل الروز هذا، ديما نعمل فيه لصغاري وصغاري يموتوا عليه. الحصيل البنات وعملت même temps زاد كاسرونه فيها البطاطا، فيها فلفل، فيها كركم وملح وفاح، وخليتهم يغلوا. وكاسرونه اخرى فيها الروز بعد ما غسلته برشا مرات باش تنحى النشا نتاعو، وخليته يغلى شوية باش من بعديك صمته شوية نص طيب، ومن بعديك باش نفورو. هنا باش نعمل البريك، وقبل البريك عملت خبز بالخميره باش نطيبو مع بعضنا ان شاء الله. وهنا البريك عملت 2 كيسان ماء، عملت 5 مغارف فرينه و3 مغارف نتاع سميد ومغرفه ملح، خلطتهم مع بعضهم وخليهم يرتاحوا. النهار الاول البنات راسي وجعني، اليوم راسي وجعني بالحق. القهوة خاصة الحشيشيه كيفينا في القهوة، راهو بالحق يعدي النهار الاول ça va pas، النهار الثاني يتعدى لاباس، من بعديك نعديهم ايامات عاديين. اي البنات نشجعكم اللي عندها نهايرات تحب ترجعهم، ترجعهم. هذا وقايد خاطر المغرب يذن على بكري شوي، مش كيما في الصيف. هنا باش نبدا نطيب البريك. المقله خديت papier rouleau، عملت فيها شوية نكتة زيت ومسحتها. كل ما نطيب الكعبة نمسح المقله، ما نخليش فيها ال déchets البنات. ونعمل لكم فيديو وحده على البريك كيفاش يطيب. انا الحقيقة نشريه، ما نشريش البريك جملة، نطيب في الدار وحدي. ملي تعلمته على المقله نطيبه وحدي. ما تبخلوش عليا البنات في ال commentaire وفي l'abonné. ما زالت القناة صغيرة برشا، نحب برشا مشتركين يدخلولي، خاطر نحسها مش قاعدة تطلع جملة. وربي ان شاء الله ربي يسهل لي باش القناة نتاعي تطلع ان شاء الله. طيبت الاولى والثانية، طب باش نبدا نطيب في الاخرين على الكل مع بعض. ما هي الورقة البنات كيفاش طيبت، نطيب ونسكر البنات ما نخليهمش، فهمتوا؟ نطيب ونسكر الكعبة، وراهي رهيفه البنات وتتقرمش وماهيش معبيه بالزيت كيف تطيب تجيكم شايح. هنا الخبز باش نطرحو على الرخامه، عملت شوية سميد في المنديله وطرحت عليه، ما عملتش فرينه. كل حد كيفاش يسميه، في الجزائر يسموه فيه مطلوع، عندنا في تونس يسموه فيه خبز خمير، خبز منفوخ، ما نعرفش، كل حد كيفاش يسميه. هاي البنات ما شاء الله العجينة تهبل، طلعت فيسع منفوخه هوني. وانا déjà ما نحبش الخبز اللي فيه الباب، نحبه كبده رقيق ونحبه منفوخ، مش فارغ فارغ من داخل، فيه شوية الباب مش برشا. هنا باش نقلي البريك بتاعي. الحشو نتاع البريك بنات عملته لحم وبطاطا مسموطه، وعملت معدنوس وبصل دبلته مع بعضهم، وعملت وزدت الجبن والعظم بالطبيعة. لهنا الروز نتاعي كمل البنات. وهذا شقه مفطري، نسيت ما طيبتش القهوة معاكم وطيالة محل طيبتها انا وشربتها، اما نسيت ما حطيتهاش هي والرايب. ما تنسونيش البنات وما تبخلوش عليا بال j'aime وال commentaire و l'abonné. في امان الله.